انا الا ما نكذبش، الا ما نقدرش نكتب تعليق، الا ما نقدرش نكتب تعليق نسب فيه ونخرج واش نحب في روحي، ما نقدرش نخرجوا برا، نجي ندير زعافي هنا بحساب faux compte، واش نقعد ندير في ال live؟ نخرج. La plupart ما يهشوا ما ينشوا برا، برا ما يديروا والو، خايفين من خيالاتهم. برا نص تاع الشعب الجزائري ما يتحاورش برا، ما يهضروش معاه برا، يجي يتفرعن عليك بحساب غير حقيقي هنا، يجيه خلعه، او لقيت معاه من يهضر معايا، وفي ال guest راني نتحاور مع فلان فلانه، او هضرت معايا مرا في ال guest، هو دوك تجيه bizarre، مرا تهضر معاه في ال guest تجيه bizarre، يا صوت مرأة تتحدث معايا. هادو كاع مكبوتين مخلوعين parce que في الواقع ما عندوش. صح. ما يحبوش واحد اللي يهضر كلمة حق. سامرة مع التعليقات. ايه لا راني مع التعليقات صح. انا باش قدرت هضرت من الاول l'histoire تاعي باش نقدر نقسم ونبارطاجي، حتى غلقت les commentaires ما يخلوكش تهضر، وكي غلقت les commentaires هذوك اللي كانوا يسبوا خرجوا من ال live، parce que ما يهموش ال live لو كان ما يدخلش يسب، لازم يسب. هادو ما يهضروش كلمة الحق، ما يخافوش غدوه عند ربي يا اخي، اخرتها موت، ما يخافوش غدوه عند ربي. قول الحق ولا شد فمك ما تهضرش كاع. هذه هي. إيه يقول لك انا ندخل live وما كاش السب، انا واش ندير؟ ما نخرج.